الكرة تسقط الآن، لكن الكرة تعود من جديد. العراق يضغط، يصوب، يا رب! عطوان، أمجد عطوان، الله! الجزاء، الكرة العرضية الآن من أمجد، رأسية، مستحيل، مستحيل! عند العراق، عند ابناء العراق، افرح يا ابو ذنون، الف الف الف. على من فرحانين وهي كلها بطولة ودية وحتى يمكن ما معترف بها رسميا؟ فرحانين لأن صار 35 سنة ما منظمين أي بطولة رسمية وهسه نظمناها ونجحنا بتنظيمها. فرحانين لأن صار لنا 20 سنة ندور على فرحة ببلدنا وهسه لقيناها. فرحانين لأن إخواننا وجيراننا العرب كانوا يخافون يطبون لبلدنا وهسه طبوا وشافوا الواقع أحلى بهواي من اللي ينقله الإعلام. فرحانين لأن مستعدين نشتري الفرحة بأرواحنا، وفعلا خسرنا هواي شهداء وضحايا كانت كل أمنيتهم أنه يوصلون للملعب ويشاركون الناس الفرحة. فرحانين بعد ما العالم كله كان يتناقل هاي الصور عن العراق، هسه صار العالم يتناقل هاي الصور عن العراق. فرحانين لان احنا يمكن اكثر بلد بالدنيا كلها تعرض لحروب وارهاب ومآسي وقدر يطلع منها. فرحانين لان نستحق الفرحة، والشعب اللي تحمل الحروب والدمار والمآسي على مود بلده اكيد راح يتحمل المشاكل اللي صارت بتنظيم البطولة، وراح يبقى همه الوحيد هو انجاح هاي البطولة. وهالمرة قبل ما نشكر الناس كلها نريد نشكر نفسنا احنا كعراقيين، احنا اللي سوينا هاي البطولة واحنا اللي نجحناها. واكيد شكرا لكل الضيوف الخلايجة والعرب اللي نورونا وشرفونا بهاي البطولة، وبقت البطولة عراقية بصراوية والكاس بصراوي.